عمي فطك ادخل له برا. Aye. Great, you know the name of the peace and love and respect. زيد شوية خلوية اطلق القط. Is this love that I'm feeling now I jam it. سبحان الله يا لطيف انت اللي تعلم. Natural mystic concrete jungle could you be loved. والحمام اللي ربيته مشى عليا. يا خلوي. يلا. السلام عليكم مع الحباب، لحقتني بريام تحت الباب. شكون بعثها ليا؟ oui لازم انت ما تفهمش، غير قلت لك ال oui غنيها انت وانا le reste انا نغنيها. وليا ناكل غير في الله انا يا او تدي الصح ولا ندي ال oui، ومع كي نجو خارجين هكا من الحفلة ما يتصوروش معايا، يتصوروا غير معاك انت وتتسيني لهم. شوف oui هذه ما تكون غير هي ديك البنية ولا الجرة الفوقانيه كمان oui. اسمع ريح يرحم بابك، دوكا عطيت لك ال oui normalement تلعب غير دربوكه، ريح في ال oui. ندير لك service محمد احمد ربي اللي عندك ولد عم كيما ناس، او imagine يجي طالع sur scène هكا ويبلوكي لك ال démarreur ما تقدرش تغني يا، او لازم لك نرومبلاصو باش نديروا الحفلة، او كيما نقولوا كي تبليسا ميسي، او يدخل مبولحي يرومبلاصي. يا نعمه. ايه صح. مقيوسه. وين راك مقيوسه وش بيه قلبك؟ وش وين؟ وش صار عليك؟ هضري. ما كان والو ما كان والو، وش بيك؟ خلاص مزير برك شوية، هذا ما كان. يا ربي عرفتها. وشنو وش بيك؟ ما تتعكاش، داتي ما تتعكاش، مسكينه قالت لنا قلبي راه مزير، ومن بعد غدوه من داك لقيناها قبزت. اسمع بالقاسم. نعم. قباحي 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 صح. قباحي قباحي يا طفله غير ريحي بركاي ما تجيحي، انا كبير نعرف صلاحي وجات الشجر الرياحي. اسمع قباحي الطقر بالطق ريح ما تجيحها. في الميزانه صحيح. ثلاثة زهوة ومراحة هواهم ماني صاحي، ركوب الخيل والبنات وكيسان الراح، ركوب الخيل والبنات وكيسان الراح، جينا نعشقو بنصاحة جاو يزورو مركاحي، جي يا خوتي نخترو شي طاسات ملاح، جي يا خوتي نخترو شي طاسات ملاح. بالقاسم بالقاسم شي كي توسوس تحت العفسة معليش نسقسيك. يا ودي نسقسيك بصح ما تبداش تجيح برك يرحم بابك. امل. مالها امل؟ واش بيك؟ عندها cancer؟ لا لا تسمع امل البنات ليندا شكون يحبوا؟ خسر عليك. حوس كانيت هما. قول والله. ها والله صح. شوف عندك نبداو من الفوق ونجيو هابطين. صح. عندك ورده تموت على السي حميداس. هذه باينة. تعشق فيه مغرق عليه بال double six. صحيح. عندك الزوشه هذيك طلع لها الماء الماكلة تريسيتي الهوى ما تطلعش غير بالقسم تموت عليا. وعندك امل. امل تعشق في الخبز والزبده مع الصباح وتموت على فيلم تيتانيك والشيكولا تاع الروزه. شيكولا تاع الروزه. نعم. راك مسخر بيا. الطفلة هذه تما ما تعشق في حتى واحد. هاو تعشق في الشيكولا تاع الروزه. bon بالقاسم انا راح نتكا واقيلا. هو تبغيك انت ثاني. قول والله. هذه كيفاش عرفتها؟ قول لي كيفاش شفتها، كيفاش عرفتها؟ صون سميرة. هو سمعتها تقول للزوجة. واش تقولها؟ تقولها نموت على بوبكر كي يكون يغني. كي يكون يغني. ورداتي قولي لي كيفاش نرجع واحد يحبني؟ تا قلتي لو كان جيت نعرف ما كيش تزقي لي دوك ورده، كي تزقي لي مرت خالي. صح ورده قولي لها مسكينه ما تعرفش. bon انا سمعت يقولوا باللي الراجل يشوف روحو فيك. اي بصح انت يا خالي علاش ما شافش روحو فيك؟ pourtant عندكم la même taille. امل انا نروح نرقد خير ما ندير كريم معاها. اي اي تاني وش بيها؟ ما قلت لها والو، قلت غير الصح. يقولي لي هذه كيفاش يشوف روحو فيا؟ تما تشبهيني في كلش. هيا bonne nuit نحن نرقد. كيفاش انا نولي نشبه بالقاسم في كلش؟ نربي les moustaches. Donc يحط صبعو هكذا صبع. لا لا ماشي هكا، شو راني غلطه، هكذا هكا هكا مليحة. ومن بعد. Alors vous avez pu constater que là je le fais avec les... On a le majeur en case 2 d'accord demi-aigu ici et un deuxième هكذا. هاي حلقة. Donc من بعد توجع. Mama, take this back from me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel like I'm knocking on heaven's door. واش راك هنا؟ امل علاه ما قلتيش بلي تعرفي تلعبي جيتار؟ هذا ماشي انا، تخيل. كيفاش ماشي انت؟ انا الرنه جابتني ملي كنشوف فيك تلعبي تقولي لي ماشي انا. وقتاش تعلمتي؟ عندي 3 سوايع. شنو 3 سوايع تعلمتي تلعبي هكذا؟ هو هذيك motivation علماتك في 3 سوايع وشنو؟ يا ربي لو كان على بالك. كيفاش؟ والو ملي كنت صغيرة وانا نحب نتعلم. ديه قول لي تعرف une école ونقدر نتعلم؟ خسارة عليك امل، bien sûr نعرف les écoles. ومليحه؟ École top. وين جاية؟ المعهد راه قدامك en personne تقولي لي وين جاية. صح تعطيني des cours privés؟ Bien sûr. شحال؟ شحال؟ خسارة عليك. ما نديرونجيكش. ما ديرونجينيش كاع. عندك الوقت؟ الوقت كاين. وقتها نبداو. Tout de suite. ابداي ديري لي l'accord هذيك كنتي تلعبي فيه. شوفي هي الحق راكي juste، بصح نبدلو برك la position هذه باش ما تروحش فيك عادة شغل معوجة، OK؟ Voilà هادو ما سقميهم. Vas-y؟ واعرة شوية. معليش بالعقل برك تجي. ما هكا ماشي لا ديال حكمتني كاع ما نفيق لكمش. معليش. Très bien. Voilà, le premier accord. Essayez toujours d'avoir les doigts هكذا. Vas-y. وما تعرفش تسنتر يا ما هو علمها، ما تعرفش تسنتر يا ما هو علمها، في وسط الليل يا ما نادو غنى لها، في وسط الليل يا ما نادو غنى لها. اسمحوا لي شبعت، بصحتكم. شبعت.